السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ديالكم وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله جيت اليوم نشارك معكم واحد الطريقه كنديرها للكفته، كتجي غزاله وكتجي روعه. كما تنساوناش من لي لايك بعدا، وقبل من هذا الشيء نعمونا بالبارطاج، ونتمنى نسمع خليو لي كومونتيرات اللي هي زوينه. بارطاجيو الفيديوهات ديالي مع الناس اللي كتعرفوا، تما الوصفات اللي كنحط لكم تنال الاعجاب ديالكم. كما كتعرفوا دابا الصيف بحقيقه الله ما كنحاولوا نستغناو على ديك الطواجن وداكشي الحوايج اللي هما سخانين، كنبغيو شي حويجات غير هكا صيفيين. بحكم كاينه دابا غير انا ومولطر، يعني ما حنا قلالين. ما جبتش كفته كثيره من الفريغو، غير شويه، ولكن غادي ندير معها قوام، غادي تخليها لذيذه وحتى الحجم ديالها كيتزاد. دوزو دابا لطريقه التحضير والمقادير، خليكم معايا. بالنسبه للمقادير، عندي هنايا الكفته، تقدروا تاخذوا القياس اللي بغيتو ديال الكفته، يا ديال الدجاج يا ديال اللحم، كيبقى لكم الاختيار. عندي هنا بطاطا راني حكيتها، هنا بطاطا محكوكه، حكيت نص غليظ ونص رقيق، نتوما بامكانكم تخليو ديروا في حكاكه وحده اللي يعجبكم. غير هو عصروها مزيان من الماء ديالها، راها ناشفه ما فيهاش الماء. عندي هنا لا شابلور، تقدروا تاخذوه جاهز، تقدروا تصايبوه في الدار. عندي قزبره معدنوس مقطعين، وعندي هنايا واحد بصله مشلضه مع الفلفله، هذه راها فلفله مشلضه. وعندي بيضه. بالنسبه للعطريه راني عندي هنا الملح، البزار، عندي كمون، تحميره، وعندي القزبور مطحون يابس. عرفتي هاد الكفته كتجي من السما بهاد الطريقه، كتجي غزاله. خصوصا قلت لكم نديروا ديال اللحم، نديروا ديال هكا ديال الدجاج، ديال الدجاج اللي بغيتو نتوما، كيبقى لكم اختيار. اول حاجه غندير الكفته ديالي ونزيد عليها البصله وفلفله وبطاطا. المهم غندير كاع العناصر، كلشي غادي نديرو، والربيع. ونزيد لا شابلور ديالي، هذه هي اول حاجه. حتى الكميه كتضاعف الحجم ديالها وكتعطي صراحه واحد البنه غزاله، ما نقولكمش عليها، خاصكم تجربوها وتردوا عليا في الكومونتيرات ان شاء الله. هذه اول حاجه. من بعد غادي نزيد بيضه، صافي. وغادي نضيف العطريه ديالي، ندير الملح. انا راه ما بغيتش نكثر الملح بزاف، غير شويه. عندنا التحميره، غنضيفو القزبور. عرفتي القزبور كي كيتواتى مع الكفته غزال، واخا تكون ديال الدجاج راه كيجي معاه غزال. غادي ندير البزار، انا كنوجدها هكا العشاء كتعجبني. غنديرها ان شاء الله في الفران، تقدروا تقليوها، تقدروا اللي يعجبكم. المهم دابا حيت الليل انا ما بغيتش نقليها، غادي نديرها غير في الفران، كتجي غزاله. صافي. نزيد واحد شويه د الملح، بان ليا خاصها بحال خاصها شويه د الملحه. صافي صافي. وغادا نمعك الكفته ديالي مزيان حتى تدخل فيها هاد العناصر كامله. شفتوا شحال كان ديال الكفته وشحال ولا. بعض المرات كتجيب هاد الاوقات هكذا، كتكون عندك شويه ديال الكفته اللي بقات في الثلاجه. انا راه عندي غير ما حيت مع الليل ما بغيتش ندير بزاف، راكم عارفين. كاين بعض المرات كتصادفك هكذا كتبقى لك شويه ديال الكفته في الاخر، وهذا ما كتعرفيش ديري بها. ملي غديري بحال هكا راه غتعطيك كميه اكثر وكتجي بنينه في نفس الوقت. ها نتوما شوفوا لي كفيته، ها نتوما شوف واحد الرويحه طالعه منها راه غزاله، ما غنقول لكمش عليها. صافي صافي. انا غادي نديرها فشي بواطه وغادي نحطها في الثلاجه حتى البلاتي، عاد غادي ان شاء الله نطيبها ونوريكم الشكل النهائي ديالها كيف كيجي. ها نتوما البنات، هو الشكل النهائي ديال الكفته ديالي كي كتجي، تجي محمره هشيشه. انا راني رفقتها بالفريت. شوف انا غنقسمها لكم من الداخل باش تشوفوها. شوف راها باقا سخونه، كتجي متبله وزوينه بداك التوابل اللي درنا ليها. بالنسبه للاكل ديال الصيف كيجيو زوينين بحال هكذايا، خير لك من داك الطاجين. داكشي كيكون سخون شويه، ماشي بحال هادشي كيعجب الدراري الصغار وتيعجب حتى الكبار بحال هكايا.
نتمنى الطريقه اللي وريتكم ديال الكفته تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش من لايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وبالصحه والراحه.